اكتب على شكل قوة الأعداد التالية: أ كتساوي 32، ب 125، سي 101 على 100، دي 10000 على 625. إذا نبداو إذا نكتبو على شكل قوة. إذا 32 شناهي؟ إلا بغينا نفصلوها، 32 هي 8، دونك 32 هي كنعرفوها أنها هي 8 في 4. مزيان، ونبداو نفصلو. 8 شناهي؟ 8 هي 4 في جوج، وهذا 4 هي في 4، ونبداو نفصلو. 4 هي جوج في جوج، إذا هي جوج في جوج في جوج، وعاوتاني 4 هي جوج في جوج هي جوج مضروبة في جوج. إذا شحال عندنا من جوج هنا في الضرب؟ 1 جوج 3 4 5. إذا 32 هي جوج أس 5. ب 125 كتساوي، إذا كنعرفو أن 125 هي 25 مضروبة في 5، و 25 هي 5 في 5. إذا غتكون هنا 5 مضروبة في هاد 5 هادي. إذا شحال عندنا من 5 هنا؟ 5 في 5 في 5 هي 5 أس 3. إذا الأساس هو 5 والأس هو 3. بالنسبة للسي، 1 على 100. إذا شناهي 1 على 100؟ 100 هي 10 في 10، 10 في 10 هي 10 أس جوج. وواحد تاهي يمكننا نديرو ليها أس جوج، حيت ديما واحد واخا نضربوه في نفسو كيعطينا نفس العدد. يعني تعطينا هنا 1 على 10 الكل أس جوج، ياك؟ حيت عندنا الخاصية كتقول أ أس ان على بي أس ان هي أ على بي الكل أس ان. مزيان، شنو درنا هنايا؟ 1 أس 2 على 10 أس 2 هي 1 على 10 الكل أس 2، كتساوي هنا نقدرو نديرو العلاقة الأخرى اللي عندنا ديال أ على بي الكل أس ان. إلا كنقلبو الكسر كتولي لنا هادي بي على أ الكل أس، كتبدل الإشارة ديال الأس هي ناقص ان. يعني هنا يمكننا نديرو ليها هي 10 على 1 الكل أس ناقص جوج. 10 على 1 وهي 10، دونك الواحد في المقام نقدرو نستغناو عليه، دونك هي 10 أس ناقص جوج. بالنسبة للدي، الدي كتساوي إذا دي عندنا كتساوي هي 10000 625. 10000 نحسبو شحال من صفر هنا؟ 1 2 3 4 4 الأصفار، يعني 10000 هي 10 و7. 625 إلا بغينا نبسطوها هي 5 أس 7. طلعت لنا هنا 10 أس 7 وهنا 5 أس 7. نجمعو نديرو الخاصية ديالنا أ أس ان على بي أس ان هي أ على بي الكل أس ان. يعني هنا تكون 10
على 5 لكل أس و7. وإلا بغينا نختزلو دابا 10 مقسوم على 5 هي 2 لكل أس و7 اللي هي 2 أس و7. حدد العدد الصحيح n في كل حالة من الحالات التالية. عندنا ناقص 9 على 4 لكل أس ناقص 6 كتساوي ناقص 9 على 4 لكل أس ناقص 7 ناقص 9 على 4 لكل أس n. كتلاحظوا هنا عندنا نفس العدد. بالنسبة لهاد الباء 13 على 5 أس ناقص 9 وهنا 5 على 13 أس ناقص n. يعني هنا كاين مقلوب ديال العدد. اذا هنا 7 على 8 لكل أس 8 كتساوي 7 على 8 لكل أس 3 في 7 على 8 لكل أس n. اذا شنو هي هاد n هادي؟ حنا السؤال ديالنا هو نقلبو هاد n شحال. القاعده باش غادي نخدمو دونك نبداو بألف. قبل ما نبداو نخدمو التمارين نديرو القاعده ديالنا. كيقول لك هنا اذا كانت عندك اكس واحد العدد أس ان مضروبة في اكس نفس الأساس أس ان كتساوي هي اكس أس ان زائد ان. مزيان. من خلال هاد الخاصية هذه هي اللي غادي نخدمو بها هاد التمارين هذه. يعني هاد ناقص 6 في ألف هاد ناقص 6 راه كتساوي المجموع ديال هاد الجوج هادو. يعني عندنا واحد المعادلة هنا بالنسبة لألف. يعني غتكون عندنا ناقص 6 كتساوي ناقص 7 زائد هاد ان هادي. يعني هاد ان شنو هو العدد اللي غادي نزيدوه على ناقص 7 غادي يعطينا ناقص 6. شنو هو؟ اذا إشارة السالب هنا يعني خاصها تكون هنا إشارة سالبة ونديرو الجمع بيناتهم. يعني ناقص غتكون خاصها تكون ناقص جوج. يعني هنا n كتساوي ناقص جوج حيت ناقص جوج ناقص 7 كتساوي ناقص 6. يعني ألف بالنسبة لألف عندنا ناقص 9 على 4 لكل أس ناقص 6 كتساوي ناقص 9 على 4 لكل أس ناقص 7 مضروبة في ناقص 9 على 4 لكل أس ناقص جوج. كيف ما لاحظتوا هنا حنا بحال كنتعاملوا بإكس إكس بحال كنتعاملوا بهذا العدد كامل بهذا العدد كامل. دونك كنعتبروا بحال هذا هو اكس. يعني حنا عندنا نفس الاساس. حنا ما يهمناش يكون واش عدد كسري ولا عدد جذري. يعني المهم يكون عنده نفس الاساس. ندوزو دابا الباء. اذا باء عندنا هنا واحد الشيء مختلف واحد شويه. عندنا 13 على 5 كل أس ناقص 6 كتساوي 5 على 13 كل أس n. يعني نكتبوها هنا 13 على 5 كل أس ناقص 9 كتساوي 5 على 13 على كل أس n. إذا شنو هي n هنا؟ يكفي نقلبو هنا الترتيب نديرو المقلوب ديال العدد. اذا 5 على 13 شحال هنا الا كان 13 على 5 كتساوي ناقص 5 على 13 كتساوي 9. حيت عندنا الخاصيه كتقول a على b على كل أس n كتساوي b على a
الكل أس ناقص ان كتغير الإشارة ديال العدد ديال الأس هنا. إذا هنا 5 على 13 كتساوي 5 على 13 الكل أس ان. ان هنا بطبيعة الحال غادي تكون خاصها تكون كتساوي هاد ان هادي بطبيعة الحال خاصها تكون كتساوي 9. إذا باء الحالة ديال باء ان هنا كتساوي عندنا 9. إذا ج نكتبها هنا بالنسبة لج 7 على 8 الكل أس 8 كتساوي 7 على 8 الكل أس 3 مضروبة 7 على 8 الكل أس ان. مزيان. إذا نفس الشيء عندنا هنا نفس الأساس. إذا غادي تكون هنا هاد الأس هذا هاد الأس زائد هاد الأس خاصو يكون كيساوي هاد الأس، يعني 8 كتساوي 3 زائد ان. إذا شحال ان هنا؟ شنو العدد اللي غادي نزيدوه على 3 غادي يعطينا 8 بطبيعة الحال. ان في هاد الحالة هو العدد 5. إذا ان هنا كتساوي 5.